بحصر زيناتات كنفلم محبر ممهران تقراي وزف مهيا ممهران كخفال ببيت فردس توسنا بيين سلا زي تفتزما أبا لعلي تخصصتي كسي أفتات ما مسريتو لمو سلسة سنة خلتاش حنا عسر شوعتنا متمرت نزو قداي زرائيل علوي بيت فرد تقراي أبا زو علو مقابا يا فتها بيهر نعلت شعت سنة خلتاش حنا عسر شوعتنا متمرت تلوات غزاره يولو وزوف مهيا ممهران تقراي بزي مخفالو محبر ممهران تقراي أبا لعلي 4 أكلات مسرتو خصي بزي كابيرو تمرتي أبا لعلي سلسة تخصصتي كزيو ممحدا تقراي بيرو تلمن فاينانسن تقراين منيستر غنزون فاينانسن فيدرالن بلعلوي بيت فردس توهبا بيين بزي مفتزامو محبر ممهران تقراي كسي أفتزم مسريتو كسي أفتزما نافز ملكتهم تخصصي أفزحنا ينازملو توكلتي محبر ممهران تقراي زي ملكتهم أكلات تقبلوا منا مخانما فريمنا متينا ينا كبلو هارديوم العلوي بيت فرد تقراي نوانا خصي بمسارات زهو والسانة كفتزمو زتأززو أكلات كلين فيدرالين بيينهم زفتزمون تخينهم ويدما زي فتزمو بقوع مخنيات كغربو بمزازو لو 3 سنة خلتاش حنا 10 شوعتنا متمرت أبزو على فتها فير مقابايا توكل عقب حقيق زيو من محدارن بيروتل من فاينانسن تقراي استرخبو خوينهم نابي منيستر غنزون فاينانسن فيدرال استوهابت تزاز ولا كان ابت منيستر بيت عيون تابتها ابت لومزو على مقابايا يتراخبون عقاب حقيق زيو من محدارن بيروتل من فاينانسن تقراي تزاز زي تفتزمو لمخنيات تردو اتزاقم نمفتاح غنزب كرخبو زخلو من قدتات ابي متللاش سعرتات يقبرالو زبالو خوينو حزي زلو جبوت بجت كن سرح مكايدن ما هي سرحتنياتات منقستن ورح سنة رح مخانو قليزو نتيز تخصصلو قداي زخون بجتن معاز كم زفتزمن كن قلت زخوانا قزا سلدا يتغمتن بمسارسي أبا فزاد ما تخصصتي أكالات زلو تقام داقيمون مراي لعلوي بيت فرد تقراي نعلت شعت سنة خلتا شحن عسر شوعتنا متمرات ساعة 3 ناينكو تلوات قوزارو حيزولو كبل دمتو يان تقراي زابتيو أبا منغو كللات تقراين أوروميان زلو ركب عودة حرشان متنخار تمكرون ملووات متحققات زنزعلم عودة تساليتو بحلاف بيرو حرشا كلل أوروميا أيتا جيتو قمتشو استمرحا قجلالوخ لعلو تحلف تسرح بيرو حرشا تكللن بيرو حرشا كلل تقراين لعلو التمرامر تحرشا كلتي كللن ساتفلو زعودات تقراي كرمي سنتتا وكيناتن دحر كويناتن أبا عودة حرشا زمزقبتو لوطن زبتحا عنوتن تزواويرو تاملكيتو لو مغتل حلاف بيرو حرشا تقراي أيتالم برهان هاريفويو تقراي كرمي كوينات أبا عودة حرشا بفولي أو هفتنسا من روح صبالح من نهبن مسنون محواي هفت تفترون زمزقبتهم لوطتات بمخنيات كوينات ندحريت مملاسو تزاريبهم ايتالم برهان هاريفيو ببيرو حرشا كل الأوروميا أبا تقراي استقبر عدوت أبا متنخار ركبات هزبي نهزبي رو يتراكم زهلو بمقلاز حزبن من محدارن كل الأوروميا داق محوية حرشا تقراي نمرقاز جمر وحقز بممسكان بغصال التتناخير كغصال صويعهم بحسهم نابرا زركبوا لعلى 1.5 مليون تمزابل توغنات زلوا تقراي كم اون لعلى 500 تحراس مريت ابي تحت استفلالي ورر تحيلتات كم زركب زحبروا ايتالم برهان هاريفيو دحرس ممع بريتوريا بسترخبا ففنوت سلام بوشتاو صعري عود حرشا تقراي نمحواي استجمروا صعرتات ولا كوات انتهالو مليو كي حون نابي قدم خوينات زنبرو كي ملسن وعلى بريتوريا مليو تقباراو زي مخانو مسارتاو عنقفات يخونا له كبلو تزاريبهم مربح صبا لحمي مربح نهبن لمعات مسنون محواي هفته تفطرون توافيرهم زركبو حرستوت بوغنهم بمخنيات كويناتا بزنت فلو عود حرشا كبير عنوت كم زبصحهم بمقلاص حزبن منغستن كل الأوروميا زبصح قدات تغنزيبون حزب تقراينا قبرو زمصح حجز بمناد بغصالون سحشه تمكرون حجزن كاب كل الأوروميا بموساد زعنوا عود حرشا تقراين محواي زلوهم دليتن حابون عقيوم ركبهم كتناخرو يقبا كبلو قليصهم أخول قرب لقاح فاينانسن قرب مرزرن كم زطلبو حبرو توم حرستوت حزرات قرب ندادي كند محنقول معت مسنو مخانو بمحبار توم لوخات منغس فيدرال زلو صقم كفتحالهم زرخوا اغاطامي دمص كخونوم تمحزينهم حلف بيرو كلل أوروميا ايتا جيتو قمتشو بوغنم ابا كلل أوروميا زلو تمكر عود حرشا إلونا بتقراي زلو تمكر حرشا بموداد من نوابرو نفس وكف سدرا بيت نممحياش كلتيو كلل تنابيون تحبابيرون كسرح يقبا إلهم كف تقراي حليفو بدرجة هقرن عالمن مرأيا زنبرت
بمخنيات كوينات ندحري استملس عود حرشا تግራይ كحوي كلل أورميا بزخلو دقاف كقبرن ركب خلتيو حزبي نابا نور كملاس كم زسرحن ون أرقاقيتهم ببيرو حرشا كلل أورميا استمرحا قجللوخ أبا وردا زرع وانبرتا أبا وصيت صبا لحمي أبا وردا خلتا ولعلو أبا مربح نهبن لمعات مسنون وردا حوزين دما محوي هفت تفترون مفاسسن عدت الساليتو كبل دمزو يان تግራይ تابسيو بيرو تمرت تግራይ أبا خلتا شحن 18 عام تمرت زمن تمرتي منقستاويان زي منقستاويان أبيات تمرت وسخ كفليت كي قبرا ممر حوريدو تبيرو نخلان ورداتاتن كتماتاتن أبيات صحفات تمرتي إيجنسي من رقاز طريق تمرتن إيجنسي نقدن ساددن إلو قداحن جيزيو بريزيدنت غيرو أبي صحفو علاو داب نخلتا شحن 18 زمن تمرتي كلان زي منقصاوي أبيات تمرتن تابازيحو أبي خلتا شحن 17 عام تمرت زمن تمرتي زغفلو بزنبراك غزلانبر زخوانا يخون وسخ كي قبرا زتنقا خوينو زواتي زولو ممر حدما بسرع بمشتاون رحقتن زمهرو أبيات تمرتي كم زكاتتيو علاو غير زلو تبيرو منيستر تمرتي نخفليت ولك أبيات تمرتي لعلواي وسن كقمتلن بدب كم زفلتو بمحبار نايت استلاخ دنقاق زرزر أفتات ما كم زوصالون وزيونا بتكبار كساف زوتو جن متقوقان خيفتار بيرو تمرت تግራይ بستوها وكلنا مسارات مانجمنت تبيرو زرزر قداز نعيل علواي صفحي كفليت زمن تمرتي خلتا شحن 18 عام تمرت كم زوص بمقلاص نز تكبارا وبلعل زي قبرا أبيات تمرتي كسام معزاو زخير سقومتي كوستر مخانوون آتنكي غلو 204 ريديف في مغلب بعمتو أبي ولك أبيات تمرتي نزقبر وسخ ما مزقو خونا ورحو كفليت كافي محبرة سب نزل على مرارتات مسارت غيرو نزمل كتم أكلات بيرو تمرتي تግራይ إنحاتت كوا انت مزا أبي كفليت ولك أبيات تمرتي طالقا يناتون زبل ملسي إناتو هاو كام زمزا زذكريو ببركي كل تግራይ كبير 4 كساب 6 سنة خلتا شحن 17 عام تمرت هفز وهاب شامناي كفلي كل لو فتنا تمهارو بلوز وصي تمزغيبوم نابه قصال كفلي نخحلفو تمتيوي يسرح كم زلو بيت صحفه تمرتي كفلا كتما حولتي غليزو حلف بيت صحفه تمرتي كفلا كتما حولتي ممهر حدش عقواي كم زحبرو كما كفلا كتما حولتي لعل حدش شحن 900 تمهارو شامناي كفلي نكل لو فتنا تداليوم كم زلو حبيروم بز مسارت ما تمهارو بلوز وصي تامصيوم نابه قصال كفلي نخحلفو ابي منغو ابيات تمرتي وددر حتون مالسن بمغبار تمكرو لووت بمغبارن توسخ تمرتي تيتوريال مدالوي فتنا ببرك كفلا كتما انداتو هابصن يحلو يلو بتوسخ دما كما زفلات دحركينات زسالت زلو تمرتي ابي كل صريت تمرتي سنه مغبار تمهارون بزو حنقفقاف يغاطم سلازلون زوم صقمات مفتاح ببركم الزلو امرار حتمرتي مستنا ابيات تمرتي دغفن كتتلن دا تغبره ات صقم نخقال يسرحلو كبلو قاليصوم كمودما ابي تمهارو زران تمرتي عششناي مبال زنبالن مرامن بسنا مغبار استحنص ولدو ناي ابي مفتارن ابي تمرتي تخراتن خغبرو مس ولدي مرحت هيمانوت اكلات صتان بحبارنا تسرح كم زلو حبيروم موداتا دما تمهارو نابه فتنانت قربو بسنا لبونا تداليوم فتنا كوسدون ملختهم ام حلاليفوم كبل حبريتان ركبن كفلا كتم حولتي صفتيو تكال مدحن حصانات ودو حرات هاجرات يونيسيف سقم مستماي كتم حوزين المفتاح بالعلا 46 مليون بر وزاي زرقح مستماي كم زسالته تحبيرو 7.3 كيلومتر قياسا مسمر 100 متر كيويك زشفن حدا غني ماين مقررات الكتريك ستك بحيل صحي سرح سولار دقف كم استقبرلهم حلف بيت صحفات قلقالوت ماي كتم حوزين ايتا اواش تخلاي غليزهم ابتا ختما اخل زرقحه مسمر ماي بزي منبارون بسنكي مقررات الكتريكن نبر تخبيت صقم مسماي قاتمهم كم صنحن ممحدار كتم حوزين مس بيرو ماين انرجين بملزاب كابتكال قبار سنة يونيسيف بستر خبار بعن 6.8 مليون بر حجز كم استفتح دما اغنزيبهم توكال بيرو ماين انرجين تግራይ ايت دانيالي هيس كم زحبرو نتي بقبار سنة يونيسيف استسرح سرح بمسكان ابي فتحو كفل مايتا كتما لعل قدا سلازهلو حبر السبناتين تحرير وكنكن كقبرو اللي قبا إلهم كنتيبا كتم حوزين ممهرار يا هيل ماريام دما نتي استقبر دقاف بمسكان محدارهم مس مدارك تأكلات بملزاف تقام مست كتمهم أبي مفتاح بتخرات كم صرح حبيرهم كبل نحبري تاركم كتم حوزين توكيسو
ጉዳያት ኮሙኒኬሽን ዞባ ምብራቅ ትግራይ ጸብጺቡ ዜና ወጻኢ ፕሬዚደንት ዶናልድ ትራምፕ ናብቲ ራብዓይ መዓልቲ ሒዙ ዘሎ ኣብ ሎስ አንጀለስ ዝቐጸለ ተቃውሞ 2,000 ኣባላት ሃገራዊ ሓለዋ ከም ዘዋፈሩ ሰመዚ ገሊጾም ፔንታጎን ትራምፕ ነቲ ሰልፍታት ተቃውሞ ንምቁጽጻር ዝወስድዎ ዘለው ስጉምቲ ንምሕጋዝ ተወሳኺ 2,000 ሃገራዊ ሓለዋን 700 ሰራዊትን ክዋፈሩ ከም ዘኣዘዘ ኣረጋጊጹ እቶም ፕሬዚዳንት ኣብ ኢሚግሬሽን ዝወስድዎ ዘለው ስጉምቲ ተቃውሞታት ከልዕልን ከሎ እዚ አንጻር ውጥን ምስጓግ ስደተኛታት ዝካየድ ዘሎ ተቃውሞታት ትማልን ራብዓይ መዓልቱ ቀጺሉ ዒሉሎ እቲ ኣብ ግዛት ካሊፎርኒያ ከተማ ሎስ አንጀለስ ዝካየድ ዘሎ ተቃውሞ ብፍላይ ላቲናውያን ብበዝሒ ኣብ ዝነብሩሉ ፓራማውንት ዝተባህለ ከባቢ ብቀዳም ዝጀመረ እዩ ትራምፕ ቅድሚ ሕዚ ዘዋፈርዎም 2,000 ኣባላት ሃገራዊ ሓለዋ ፖለቲካዊ ወጥሪ ከልዕሉን ከለው አማህዳሪ ግዛት ካሊፎርኒያ ጋቪን ኒውስኮምን ከንቲባ ሎስ አንጀለስ ካረን ባስን ፖሊስ እቲ ካብን ተቃውሞ ዞም ሰልፈኛታት ክቆጻጸር ይኽእል ብምባል ይምጉተለው ወታደራት ታገር ዘቤታዊ ሕጊ ምኽባር ክሳተፉ ምርኣይ ልሙድ ኣይኮነን ትራምፕ ስደተኛታት ካብታ ሃገር ንምስጓግ ዘውጽዎ ፖሊስ ብምቅዋም ናብ ሰልፊ ዝወጹ ሰባት ንምቁጽጻር አባላት ሰራዊትን ከምውን ተወሳኺ ወታደራዊ ሃገራዊ ሓለዋ ክዋፈሩ ምግባሮም ግና መትፍናን ፈጢሩሎ ክብል ቢቢሲ ጸብጺቡ ክብራትን ክብራን ሰማዕትና ካብ ፈኖሚትን 4.4 ሬዲዮ ኤፍኤም መቕለ ዝፍኖ ዕለታዊ ዜናና ኢኹም ምክትታል ትርከቡ ሕዚ ድማ በዝርዝር ናብ ንሪኦም ዜናታት ክንሰግር ልዕሊ 9,000 ሄክታር መሬት ብስራሕቲ መስኖ ሓጋይ ከም ዝለምዐ ምምሕዳር ዞባ ምብራቅ ትግራይ ገሊጹ በፍላይ ምስ ቀወምቲ ተኽልታት ዘሎ ጽቡቕ ስራሕቲ ተጠናኺሩ ይቕጽል ከም ዘሎ ድማ ሓቢሩሎ ኪሮስ ሓድሽ ተወሳኺ ኣለዋ ስራሕቲ መስኖ ሓጋይ ዞባ ደቡብ ምብራቅ ትግራይ ካብ ላዕሊ ክሳብ ታሕቲ ተዋሪድ ካብ ዝተሰርሐ ስራሕቲ ዝሐሸ ሽፋን ልምዓት መስኖ ከም ዝተሰርሐን ልዕሊ 9,000 ሄክታር መሬት እታ ዞባ ብመስኖ ከም ዝለምዐ ኺኢላ ዘራእቲ እቲ ዞባ ወይዘሮ ሰምረት ሓጎስ ገሊጸን ብሞቲ ናይ መስኖ ስራሕትና መጀመርያ ብትናይ ዓቕሚ ምዕባይ ኢና ጀሚርና ብስልጣናታት ኺኢላ ካብ ወረዳ ሒዞስ ካብ ጣብያ ዝተዘርግሐ ማሕበር ሕርሻ ስልጠና ካብውን ተጠቃሚ መስኖ ጣብያን ተወረዳን ሰልጢኑ ንዑ ከስልጠነት ተጠቃሚ እዩ ተጀሚሩ ጽቡቕውን ናይ ስልጠና ውጽኢቱን ተግባር ተሰነየ ስልጠና ነይሩ ካብውን ናፍቲ ምልማዕቲ ኣትተለውን ከም ዞና ንሪኦ ተለና 100% አልሚዕና ኢና 9,617 ሄክታር ለሚዕ እዩ كما قالت ويزورو سمرت معوا سرحت مسنو حاجات زوبا زنبره اخول قرب زمناو دفعي او انتاو قد كم زنبرو زقالت انت تخونا بفلاي استفلاليا عب مدنفع مااتو زنطفا بروجكتات عب مقرب مروت زرئي زقبرو او زي تحلل تعري زنقاد كم زنبره يقلصا وعقنون مدارون قربون ملؤ نيرنا اب مخزينه حد وردا ملؤ ناي مدارا صقمون ينبره ناي مخبار واقع طرحت زي خوينو ملؤ مدارا مروت زرنون قرب نيرو يو اون بروجكتات تحجز حد ورداتات صبو سرحتي مثل اس ام بي تسرح سرحتي انتجريت تخونكا صبوات زري عليتنا مصخه تحرستاي لوط الى رؤيلو سرحتي ممصا صبو سرحتي تسرح يلو 2017 عامت مرات عاب سرحت مسنو حقاي حدشت عقم تفطرلون حدشت بوتاتات دما بمسنو زلمعلو الخونتات تفطير እዩ ዝበላ ወይዘሮ ስምረት ካብዚ ሓሊፉ ልዕሊ 3,000 ሄክታር መሬት ደጊሙ ዝለምዓሉ ኩነታት ከም ዝተፈጠረ ድማ ወሲኸን ይገልጻ حدش بوتنشالنا فطيرنا المعلي فلت مستنا اصوي خباي لرؤيو صقم تحرستاي صوفيحو لك سرح اسفيحو لك خد حد غواره ولا نقدحه عرسو لك خير صبو سرحت تسرحي ولا ون مدغامون صبو اسك 3,500 كبابي هكتار مدغام تزري يلو معمت مالتي እና صبو يوتي توتال تغمغمون سوي بزي ب 100 خلتي كونتال بر هكتار يو تتغمغم مسقله عينت زرات مالتي نياتم احملتنيو صبو بتلي او شنغورتي اندرتا ددبا بمسمس فحمس ماي جنت افسامرون هم سحرتي مسفرامره اخلتين مس سامري سحرتي مسفرامره تتحزا صبو تمسنو سفحيلو رينا ينا للتنين حسامينو 100% نا المعنا لو معمت كاوز حزنا ينورنا تلمي 100% كلك تلخو بوتنشال حدش لو معلي فلت بوتنشال المعنا مالت إيد بإيد ستحزو جمانياتها تفتح قيدة وعلوم جبو فري رخو ملهم وانا محدار كفلا كتماكيها أي تافتم ورتا حبيرهم أي تافتم وسيخهم سلام تتانتا كفلا كتما بزلاغنة المحاسرمة بعتو نسرح لنا إلو ملو فيلمون بينا
ማሕበረሰብ ክፍለ ከተማ ኩሓ ምስ ኣካላት ጸጥታ በመወዳድ ኣብ ስራሕቲ ሰላምን ጸጥታን ይነጥፉ ምህላዎም ዝሓበሩ ዋና መሓዳሪ ክፍለ ከተማ ኩሓ ኣይተሃፍቶም ወረታ ስለዝኾነ ድማ እታ ክፍለ ከተማ ኣብ አንጻራዊ ሰላምን ጸጥታን ከም ትርከብ ብምሕባር ይኹን ዳ እምበር ዛጌድ መሊኦም ዘይተቐረፉ ከበርቲ ገበናት ይፍጸሙ ምህላዎም ኣብሪሆም ህዝቢ ምስቲ ናይ ጥምር ኮሚቴ ናይ ጸጥታ ሓይሊ ምስ ናይ ፖሊስ ሓይሊ ምስ ተኻሊ ተጣሚርና ናይ ሰራዊት ሓይሊ ናፍቲ ከባቢውን ኣሎ ናይ ኣርሚ 22 ካልእ ተጣሚሩ እቲ ናይ ጸጥታ ስራሕትን ምስራሕ ይምከር ኣሎ ኣብዚ ዓመት زحلف كلن بعلات مريم كها حويسكاس زحلف كلن بعلات جزء بهال نايس تشجر كيتر أي حلي في أزي حزب أنت زي أمنير أي كأل نير وجن حزبي سلام عند الزول منفصل زلوا زت أميرنا نصور حلنا على كل زخوين جن حبيت في جبنا في مالو بتعمق الرمل موجود عند زليم مركز ولا نمزل زحمتنا وكواش حتى قتلت زقت من ناي قتلت فتن الله ناي ركان استيا ناي مدفار ناي كانت عبز ولا حبيت جبنا تكون أنت لنا مسناي عمي تزاميدهم حزون لوقتات اللويل كاتوس دم يكون المالتي أي تهفتم وسيخم إيد بإيد استتحازو جبنانياتات مس أكلات فتحي بمنباب قبو فردي يرخبو مهلهم زقلصو خوينم بزلاقنت فتحن تحتاتنتن أمر رقاقات دمان كله خفال حبرة السب أبقوني أكلات ستان سميان حقن عاسلو كالس كم زقبام حبيرهم نمزبن كان عمي بزحشة مس بيت فردي هون مس فتحي نمتمار تمكير الله كل نجار تعاوي شيء تقولن جن نمتمار بمكار ناوكا 20 شعاتن جبن إيد بإيد استتحازو إيد بإيد كفر ربد لمنا مجوار صراحة تصريحي عاوز حالة فجيزة متصمم بجيزة نايزي مقطع ناي موسى ناي خالي ثنابي كان عايزين مخاد مونجو بوليس فتحي بيت فردي نيو على شجرات نيرمو خوفيلنا جمجمنا بيت مخرون زلوا ورينا نمزبن مستقال انت موكيري بوليسون يشجر سلازلس كعم مجرشا مسكرنتنا هنا جبننيا بوقص عاد كرتو كنجورينا زبلفت محبرسب مستطعم يدلي اموداتا ايتهافتم كم زبلوم بزيكان نطف تساتفو حبرتسب زرغاغز وحسنت سلامن ጸጥታን ከም ዘየለም ዝሓበሩ ኮይኖም ስለዝኾነ ድማ ገበንን ስጋኣት ገበንን እታ ክፍለ ከተማ ብዘላቕነት ንምቕራፍ ኩሉ ክፋል ማሕበረሰብ ኣቋሕ ኮይኑ ከባቢኡ ክሕሉ ይግባእ ኢሎም ገበንን ስጋኣት ገበንን ዝቕረፍሲ ሕብረተሰብ ተነቃቂሑ ከባቢኡ እንተሓሊ እዩ እዚኣ ድማ ምምራሕ ተድልያ ኣየና እታ ማሕበረሰብ ኩሮም ናይ ምጥርኻ ስራሕቲ ምክንዋን ተድልያ እዚኣ ኢና ክንገብር ንምኩር እዚኣ ናይ ምስፋሕ ስራሕ ክንሰርሕ ኣለና ይኹን እምበርቲ ዝፍለጥ ጉዳይ ሽግራት እኒና ግን መራፂ ይብልናን ካብ ምዕራይ ወፃኢ ሶ ውሕስና ናይ ጸጥታ ከይዱ ኣብ ኣርመይ መስራት ኣብ ፖሊሰይ መስራት ኣብ ካልእ መስራት በዋናነት ማሕበረሰብ ይዝምስራት ታናትና ናይ ምትሕባር ተራን ናይ ምንቃሕ ተራን ናይ ምትምሕዳር ጌርካ ሕብረተሰብ ከባቢኡ ባዕሉ ተነቃቂሑ ዝሕልወሉ ባይታና ፈጠርና ምኻድ ከድሊ ናብ ፍርድ ክቀርቡ ዝግብኦም ጉዳያት ድማ ፍልፍል ኢሎም ዝቀርቡ ጉዳያት ድማ ፖሊስን ፍትሕን ቤት ፍርድን ኣተኣሳሲርካ ናይ ምፍጻም ጉዳይና ድማ ካብዚ ብላዕሊ ናይ ምዕባል ጉዳይ እቲ ዋና ነገር ትብል ነገር ይዘል ዜናታትና እናቀጸልዮም ክብራት ሰማዕትና سلامن ጸጥታን ከባቢናን ምሕላው ምስ ሕብረተሰብ ተዋዲድኻ ንምስራሕ ንጽዕር ኣለና ክብሉ ኣብ ቤት ጽሕፈት ፖሊስ ክፍለ ከተማ ዓዲ ሓቂ ሓላፊ ምልዓዓልን ውዳበን ህዝቢ ተጋዳላይ ጸጋይ ክፍላይ ሓቢሩ ብተወሳኺ እውን ሕብረተሰብ ባዕሉ ተወዲኡ ከባቢ ክሕሉ ይግባእ ኢሉሎ ቢንያም ሃይላይ ተወሳኺ ኣለዎ ኣብ ትግራይ ብዘሎ ፖለቲካዊ ቅልውላው ምኽንያት ኣብ ልዕሊ ሕብረተሰብ ብዙሓት ጸገማት እናተፈጠሩ መጽኦም እዮም ፍላይ ድማ ዝተረጋግዐ ጸጥታ ብዘይምህላው ብርክት ዝበሉ ገበናት ክፍጸሙ ክኢሎም እዮም ስለዝኾነ ድማ እዞም ጸገማት ምፍታሕን ዝተረጋግዐ ጸጥታን ምፍጣርን ምስ ሕብረተሰብ ኮንካ ንምስራሕ ልዑል ጻዕሪ ንገብር ኣለና ክብል ኣብ ቤት ጽሕፈት ፖሊስ ክፍለ ከተማ ዓዲ ሓቂ ሓላፊ ምልዓዓል ውዳበን ህዝቢ ተጋዳላይ ጸጋይ ክፍላይ ሓቢሩ ሞርቲ ናይ ክፍለ ከተማ ዓዲ ሓቂ ዘሎ ናይ ጸጥታ ኩነታት ብርግጽ እቲ ፖሊስን እቲ ሚሊሻን እቲ ሰራዊትን يسرح مالت أبزي تايوت ناي كل مساعد بحساعات ناي جبن كل حال أفتن ناي جبن سجاتات دفعت عند حازة مالت أفتن ناي سجات بتاتات جبن زفت سمالن تستوى على بتاتات تنسيرنين أشتغل جديش بتاتات الله ناي جبن يفت سمالن تبعي الحسابة بتاتات مالس لذي أبزين بوليس تملشة تي سراويت تنايبنا أفتن ناي سجات بتاتات أفت موزعته زفت سمالنا جبن أبز خطأ خلا خطأ مازي تايوتي كتران هو كهانجي ده تبعي الزواج مالتي موزعته أبزي زي زفت سم هل حلفون ناي جزء سرقة قاتم ماله يسرع الله بتلاقي أبسوا عخاري إسران كل قطنا إسران كلتن إسران حرم زول ناي جزء سرقة بسافي ماله موزعته صراحة من كيس سلطانة تجزء كفتي زعل بيني زعل جزء ماله سلزي عاوزي بركز بره ناي سرقة جزء قاتمي ماله سلزي حزون تهزبين تي عاوز الله تي بوليسين هزبين تراخيو انتم تجمعات كفتحوا عم جوار سعر نقبر لنا
ማለት እዩ ተወሳኺ እውን ኢሉ ተጋደላይ ጸጋይ ዝኾነ ይኹን ስራሕ ብዘይ ተሳትፎ ሕብረተሰብ ክዕወት ስለ ዘይኽእል ኣብ ጉዳይ ጸጥታ ድማ ሕብረተሰብ በዓል ዋና ኮይኑ ክሰርሕ ይግባእ ክብለ ገሊጹ ስለዚ ብዘይ ሕብረተሰብ ስራሕ ስለ ዘየለ ፖሊስ ቦኑ ስራሕ የለ ፍለጥ እዩ ማለት ስለዚ ኣብዚ ዘሎ ኣብ ናይ ሰብዓ ካሪ ዘሎ ኩነታት ናይ ገበን ተሪና በብዛሕቱ ዝፍጸሙ ናይ ስርቂ ገዛ እዩ ከተራኑን ሓልሓሊፍ ይረኣዩ ቀፂሉ ኣብ ጣብያ ህዳሴ ኣብ ናይ ቀልቀል ደብር ከባቢ ዘሎ ናብ እንዳማርያም ከባቢ ምስ ዕዳጋ ተሓይዙን ኣብዚ እንታይ እዩ ስርቂ ይረኣዩ ናይ ዕዳጋ ተራእዩ ዘሎ ናይ ዕዳጋ ማእኸል ምዃኑ ኣብዚ እውን እንታይ እዩ ናይ ስርቂ ምምንጣል ሞባይል ክትራን ይረኣዩ ማለት እዩ ሓልሓሊፍ እውን ኣብ ጽንዓት ወያነ ናይ ገዛ ስርቂ ኣሎ ናይ ክትራን ኣሎ ሓልሓሊፉ ይረኣዩ ማለት እዩ ስለዚ ኣብዚ ሓለፈ 11 ወርሒ ገምጊምና ኢና ፖሊስ ገምጋም ካይና 11 ወርሒ ኣብዚ እንታይ ናሪና መበገሲቲ ገምጋምና ኣካልቲ ገበን ቅድም ፍጻሙ ከመይ ኢና ንከላኸሎ ዘለና ዝብል እንታይ ኣብ 11 ወርሒ እንታይ ኢና ሰሪሕና ዝብሉን ገምጊምና ኢና ማለት ስለዚ እንታይ ኣብቲ ገምጋም ፍጹም ነቲ ህዝቢ ወዲብካ ኣብ በዓል ዋና ምግባር ዋና ድኽመትና ኢና ዝወሰናዮ ከም ውዳበ ህዝቢ ትምህርትን ከም ኮሚኒቲ ህዝብኻ ወዲብካ መንእሰይ ወዲብካ በዓል ዋና ምግባር ገና እዩ ተሰርሐ ህዝቡ ወላ ጅማሬ ሃሉ ግን መሊእኻ በዓል ዋና ጸጥታ ህዝቢ ምግባር ያው ከምቲ ዝፍለጥ ገና ኢና ማለት ስለዚ እቲ ፖሊስ እውን ተጸጊሞሉ ማለት ጸገማት ኣለዉ ነቶም ጸገማት ንሓለፈ እዩ ሕዚ እቲ ህዝቢ ትእኮ ከለኻ እውን ምስ ዘሎ ኩነታት እቲ ህዝብን ክእከበይ ኣይከኣለን ማለት ባዕሉቲ ናይ ፖለቲካ ጽልዋ ኣለዉ ንዓታ ኣከብ ዘልካዮ እቲ ህዝቡ ጻውዒቱ ኣቕሪብካሉ ውስን ይመጽእ መብዛሕትኡ ግን ኣይመጽእ ስለዚ ኣብዚ እውን ቻሌንጅ ኣሎ ስለዚ ሕዚ እንታይ ቻሌንጅ ከመይ ጌርካ ሓሊፍካ ንህዝቢ በዓል ዋና ጸጥታ ምግባር ግን የለና ኣብ መወዳእታ ኢሉ ተጋደላይ ጸጋይ ፖሊስ ካብ ዝኾነ ይኹን ፖለቲካ ናጻ ኮይኑ ሕግን ስርዓትን ዝኽበር ኣካል ስለ ዝኾነ ሕብረተሰብ ሙሉ እምነት ኣብ ጎኑ ክዓስል ይግባእ ድሕሪ ምባል ልምዓት ጉጅለን መናእሰይን ድማ ቀንዲ ምዕወት ስራሕ ስለ ዝኾኑ ተወዲቦም ጸጥቶኦም ክሕልው ይግባእ ክብላ ተሓሳሲቡ ስለዚ ፖሊስ ካብ ዝኾነ ይኹን ፓርቲ ናጻ እዩ ሕግን መንግስትን ጥራይ ዝኽበር ሕጊ ስለዚ ሕዚ እንታይ ግን ዘጋጥመና ዘሎ ናይ ፖለቲካ ኩነታት ህዝቢ ንዓ ናብ ጸጥታ በዓል ዋና ኩንቱ ይኸላኻ እንታይ ከም ዝኾነ ይርደካ ክእከበይ ይከኣል ስለዚ በዚ መሰረት ገበናት ኣብ ኩሉ ከተማ ዓዲ ሓቂ ካብ ግዜ ናብ ግዜ ወላ ለውጥ እንተሃለወ ግን ሕዚ እውን ጋና ዘይፈታሕናዮም ጸገማት ግን ኣለዉ በዓል ዋና ጸጥታ ህዝቢ ኣይገበርናየን በዓል ዋና መንእሰይ ጸጥታ እውን ኣይገበርናየን እዚ ብዘይ ምግባርና እቶም ገበናት ስርቂ ገዛ ንበሎ ክትራን ንበሎ እኒሄ ማለት ስለዚ ኣብዚ ሕዚ እውን ከም ፖሊስ ቤት ጽሕፈት ከም ትካል ከም ውዳበ ህዝቢ ትምህርትን ኣካልቲ ናይ 11 ወርሒ ገምጋም ርኢና ኢና ቀጻላይ ኣንፈታት እውን ሂብና ኣለና ስለዚ ልምዓቱ ጅለ ኣናቓኒካ ናብ ስራሕ ዘይምእታው መንእሰይ በተለይ መንእሰይ ወዲብካ ናብ ስራሕ ዘይምእታው ከም ክፍተት ወሲድና ኢና